السلام عليكم، شلونك استاذ علي؟ استاذ علي، انت تعرف موضوعي ورا ما تزوجت، اخوتي كلهم حقدوا علي وخواتي واتطلقت، وهسه اخوي حقد علي، جابني بي عن طريق قرايبنا وذبني هنا بالشماعية، ويقول لي ما تطلعين ولا تشوفين الهوى. فانت شنو رايك؟ مروتك واني كنت يعني تدري لا صوتي يطلع لا مني اذية، بس اريد غرفة اقعد بيها لان الكل تبروا مني، ما حد يريدني. ما اريد ابقى بالشماعية، راح اتخبل، فقدت اعصابي. اريد اطلع، اريد اطلع، وحالتهم فقيرة، لا خواتي لا ينزل علي ولا اخوتي، تعبانة حيل تعبانة. استاذ علي، انا برقبتك استاذ، انت دللتني وانا كل شي ما بيه، كل شي ما بيه والله.